Chers amis, quoi de notre d'aujourd'hui, c'est Miss Youssef. النهارده باذن الله هو الدرس الثامن، والدرس ده ليه علاقه بالدرس اللي قبل كده والدرس اللي قبل كده اللي هو البروميي جروب، ولكن النهارده هناخد ايه علاقه ليز اكسون سواء اكسون تيجو او اكسون جراف مع الفيرب، وهل بيتغير ولا بيكون زي ما هو. النهارده هناخد حالات كتيره جدا جدا بالنسبه للفيرب، ازاي بنصرفه، هل بيتصرف زي الجو والتي والايل والال زي النو والفو ولا بيكون في اختلافات ما بينهم. فركز معايا جدا جدا في الحصه دي، بعد الحصه دي مش هتتلخبط في اي قاعده من قواعد التصريف بتاعت المجموعه الاولى. باذن الله درس مهم جدا جدا جدا، كل اللي عليك يكون معاك كشكولك وقلمك وتركز وتصحصح معايا. شكرا ليكم، يلا بينا. السلام عليكم. زي ما احنا قلنا في المقدمه، احنا خدنا الدرس اللي فات هو ازاي بقى بنصرف، والدرس اللي قبليه هو ايه اصلا البروميي جروب. النهارده بقى بنكمل على الافعال، بحيث مثلا هناخد فيرب اشيتي، فيرب بريفيري، والافعال اللي بيكون معاها اكسون. فممكن تعمل لك لخبطه في الاول، ولكن هو الموضوع سهل وبسيط جدا جدا جدا. هو بيقول لنا جاشيت، vous achetez، je préfère، vous préférez. دونك تعالوا نبص كده الايماج هنا وبيقول لنا ايه. vous préférez les noirs ou les blanches؟ بتفضلي الاسود ولا الابيض؟ هتقول له je préfère les blanches. لما انت تكون مثلا في مثلا اي بوتيك او اي مجازان ويقول لك انت تفضل كذا ولا تفضل كذا، vous désirez كذا ولا كذا. دونك فهي ده الفكره اللي انت بتفضل، بقول لا انا بفضل كذا جو بريفير كذا، او جيم كذا، او جي ديتيست انا بكره كذا. دونك خدت بالك الفكره عامه بتاعت الدرس. زائد طبعا هناخد لي زاكسون وازاي بننطقهم كمان، زائد ازاي نعمل لا كونجيجيزون بتاعتهم. فنبص كده على الباراجراف اللي هو مديها لنا كده والاجزاء اللي هو مديها لنا. بيقول لنا فيرب بريفيري، يبقى اذا اول اكسون معانا هنا اكسون اسمها اكسون جراف. اكسون جراف فبفتح بقي ايه، فبقول جو بريفير، je préfère، tu préfères، il ou elle préfère، nous préférons. خدت بالك؟ nous préférons، vous préférez. ممتاز جدا. فيرب acheter نفس الفكره، يبقى اول واحده هي اكسون جراف، تاني واحده مش عليها حاجه يبقى sans accent. يبقى j'achète، tu achètes، il ou elle achète، nous achetons، vous achetez. بصراحه جدا جدا جدا. donc jeter اللي هو يضيف، بنعمل حاجه، بنعمل دوبل لا كونسون، بنعمل يعني بنخلي الحرف لحرف اخ كمان، يبقى 2 تي وبعد كده اللي تحت مع النو والفو تي واحده بس. يبقى جوجو جوت، يبقى جوت. جوجو ده فيرب جوي. tu joutes، il ou elle joute، nous joutons، nous joutons، vous jetez، il ou elle joute. ممتاز. appeler نفس الفكره، بنعمل دوبل لا كونسون ال، يبقى j'appelle، tu appelles، il ou elle appelle، il avec s appelle، nous appelons، vous appelez. ممتاز. payer وenvoyer ليها كذا معنى وليها كذا شكل في التصريف، ولكن احنا برضه لازم نكون عارفينهم. ممكن نتعلم حاجه واحده بس ولكن نعرف الثانيه، بحيث لو شفناه ما يكونش لينا اي وقع لينا. d'accord. je paye، je paye، j'envoie. très bien. طبعا الجي او ار هنا مع النو مع الاو ان اس بنضيف حرف الاو، يبقى جو مانج، يبقى مع النو بنحط الاو. شايفين الاو اللي في النص دي؟ مانجون، فواياجي، فواياج. ممتاز. هنا الفيرب اون سي او ار و سي سي دي، فبقول جو كومونس، نو كومونسون. جون افونس، افونس، جافونس، نوز افونسون. على فكره ركز جدا جدا في الجزئيه الاخيره دي، لانها هي بتوقع طلبه حلوين زي الورد زيكم كده. ممكن تكون انت حد ما شاء الله كويس جدا، ولكن حاجه زي كده ممكن تغفل عنها. دونك نكمل. نحل كيستيون نيميرو 2. j'achète un livre. ممتاز. tu amances، tu amances. يبقى هنا بيقول لنا mettez les accents، d'accord، si c'est un nécessaire. ajoutez un complète au choix. donc je préfère، elle rapporte، vous préférez، nous enlevons، vous répétez، d'accord، nous complétons. donc très bien. هنا كل الافعال بنصرفها على حسب الفكره نفسها.
يبقى j'appelle Londres. il met verbe mettre. دونك انا ببتدي مي il met والاو هنا في الاخر طبعا. دونك فاحنا بنعمل او il acheté هنا كل مدينا جميع الافعال اللي احنا هنعمل لا كونجيجيزون معاها. دونك درس مهم جدا جدا جدا. وهنا بيقول لنا transformer le texte selon le mode. هنا بيقول لنا هنحول ترانسفورمي. هنا مثلا جو كله الغالب على الامر جو. هنا هنقول نو وطبعا هنختلف مع الفيرب نفسه يبقى نو فيزيتون. تري بيان تري بيان. ده كان الدرس بتاع النهارده. درس مهم جدا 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 وبيفرق مع اي طالب على حسب انت الفكر بتاعك عامل ايه في الفيرب بروميير جروب عشان تقدر تحل اي امتحان قدامك بشكل بسيط بشكل سهل جدا جدا جدا. دونك لو حد عنده اي كويشن طبعا يا ريت يتواصل معانا. زائد طبعا احنا عندنا كوميونتي على الفيسبوك بحيث بنقدر ننزل عليها اسئله كتيره جدا حاجات مهمه جدا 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 هتفهم معاك ان شاء الله. شكرا لكم. سلام.